مثل صايت ابو خضير، قبل العريس من يزفونه من الحمام اللي بالسوق، وكان قبل العريس يلبس عقال وعباية وصاية، ومن يطلع العريس اكو اثنين يوقفون يمه اسمهم السراديج، ذولا يطلعونه من الحمام ويزفونه. فهذا العريس حالته المادية تعبانة وفقير وما عنده يشتري صاية، فعنده صاحبه اسمه ابو خضير حالته المادية كل الزينة، فطلب من عنده الصاية مالته، قال له اريد البسها بالعريس اكشخ بيها قدام الناس، بس انت لا تقول هاي صايتي وانا ما اخذها منك. فطلع العريس من الحمام، فذول السراديج اليمه التفتوا عليه وقالوا له والله حلوة صايت ابو خضير، والله كلش حلوة. ومشى شوية ولن الناس الويا والله حلوة صايت ابو خضير كلش حلوة. فهذا المثل ينضرب للما يحفظ السر.